عندك سوارت بزاف وديما هازهم معاك، والاشكال ديالهم كيكونوا متقلين الجيب او فيهم صداع بحال هادو، عندي الحل. هاد اللعيبة من تيميو غادا تهنيك من هاد المشاكل وتجمع لك السوارت ديولك. والطريقة باش تركبهم سهله، كتحاول تحط بالواحد بالواحد، ومن بعد كتركب ال vis ديالو. هذا هو الشكل ديالها من بعد ما كتركبهم، ما كاين صداع وسهل تجبد الساروت اللي بغيتي. voilà، تحل بيه وترجع. وعند هاد العلاقة الا بغيتي تركبها مع الساروت ديال الطوموبيل، وحتى هاد العيبه هنايا الا بغيتي تركبها في سروال جين مثلا. جميل. ولا باغي تعرف عليها اكثر.